وبما انه الوضع محترق بالمنطقة، خلي اسولف لكم بعض الاشياء التقنية اللي سويتها بسيرة. مثل ما تعرفون، انا مسوي مطلع على مئات السيفيات، خاصة العراقية، فكنت اسويها انا كلها بشكل يدوي. شفت انه الموضوع هذا ما يوكل خبز ولازم الموضوع يتأتمت، خاصة انه اكو اسابيع كانت اني ما لحق على الطلبات ويصير load قوي علي. فطلعت منصة سيرة وخليت بيها كل خبرتي اني، بس وياها الموضوع اكبر من مجرد شيء تتابع بيها طلبات السيفيات، وانما هي منصة مهنية كاملة، تكتب لك CV، تحلله، cover letter، مدونة، رواتب وغيرها من الاشياء اللي قاعد تنضاف. فاول شغله كان يحتاج اربط Google Analytics حتى اشوف الناس من قاعد تزور سيره، ايش قد قاعد تبقى بيها والى اخره من المعلومات. وكانت اكو طريقتين اساسيات ورا ما اسجل بالحساب: اول شيء انه اخلي الكود برمجيا بالكود مال سيره، وثاني شيء انه اربطه بشكل مباشر في حاله كان الموقع WordPress او غيرها من الاشياء الجاهزه. فدزيت الكود مالتنا لل software engineer، اللي هو اذكى مبرمج انا اعرفه بحياتي، يشتغل ويانا بسيره. خلاه بالكود وبديت البيانات تجي شوي شوية واشوف كل التفاصيل اللي يحتاجها عن المستخدمين مال سيره. طبعا المعلومات هاي هي بدون معلومات حساسه، وانما مجرد اشياء تخليني اقدر اكبر سيره واحسنها واعرف وين ال users قاعد يواجهون مثلا مشاكل او تحتاج الاماكن هاي تحسينات. فاذا تريدون تعرفون باقي التفاصيل وشلون انا قاعد ابني سيره خطوة بخطوة واكبرها، اكتبوا لي بالتعليقات حتى نسولف بيها اكثر. عندي هواي اشياء اقدر اشاركها وياكم ومتحمس اسمع ارائكم بيها.